السلام عليكم. في تاريخ 7/1 بداية 2020 اللي احنا فيه، صحوا أهالي قرية علي في مركز كفر الدوار في محافظة البحيرة، هذه شمال غرب مصر، على حريق منزل مكون من 3 أدوار ولع بالكامل. ويعرفون ان هذا البيت ساكنين فيه عائلة كاملة. المهم ويحضرون رجال الأمن والمطافي وأهل القرية يشوفون في أحد من أهل البيت هذا طالع برا ولا لا. مالكم بالطويلة، البيت تفحم بالكامل. بعد ما طفوا النار ويدخلون، ولا الأبو والأم وعيالهم كلهم متفحمين، وفوق هذا أم صاحب البيت. 7 أشخاص. أهل هالناس هذه قامت تحاضر، وناس تبكي وناس كذا، إنه ممكن ولع فيهم البيت وهم نايمين، كذي اعتقدوا في البداية. لكن تقرير الطب الشرعي صدمهم، قال لهم الجثث صحيح إنها متفحمة، لكنها تعرضت للقتل قبل لا تفحم بسبب النار. شلون؟ قالوا في واحد قاتل العائلة بالكامل بآلة حادة، سكين. من اللي تجرأ ويقتل عائلة بالكامل 7 أشخاص بالسكين؟ شلون؟ هذا أكيد مو شخص واحد أو شخص محترف. شلون قدر على 7 أشخاص؟ مالكم بالطويلة. بدت التحريات ويدورون على أي شخص له علاقة في الموضوع. ما خلوا أحد له علاقة من قريب ولا بعيد بالعائلة هذه إلا اعتقلوه واخضعوه للتحقيق، لكن ما توصلوا لأي شيء. لكن أحد أقارب صاحب البيت اللي توفى في الحريق راح بلغ الأمن بمعلومة، كانت هذه المعلومة الخيط الأولي اللي وصلوا فيه إلى شخصية المجرم. قالوا يبا ترى صاحب البيت هذا عنده غنم، عنده مجموعة أغنم، يعني 4 خرفان 5 خرفان، كان مربيهم بالحوط اللي قدام باب بيته. ما يملك شيء بالدنيا غير هالأغنام هذه. زين وينهم؟ احترقوا ولا انحاشوا ولا كذا؟ قالوا لا، في واحد فاتح الحظيرة هذه المزرعة وماخذ هالأغنام. قالوا بس خلونا ندور على شخص له علاقة في سرقة هالأغنام هذه. فعلا قاموا يسألون مني ومنك، وما دام الموضوع له علاقة في الأغنام، قاموا واعتقلوا مجموعة من أصحاب السيارات النقل اللي يشيلون فيها مثلا الأغنام، الجزارين اللي عندهم أحوط غنم وكذا. المهم ويتوصلون حق شخص قال لهم إذا الموضوع له علاقة في الجزارين والغنم، ترى في واحد سمعته سيئة، وهذا دائما له سوابق في قصة انه يسرق الأغنام وكذا، ويبيعها وين؟ ياخذهم ويروح يوديهم على اسكندرية يبيعهم هناك. شو اسم الولد؟ قال اسمه فلان الفلاني. يبحثون عنه، ولا فعلا مو موجود في القرية. عرفوا مكانه، ألقوا القبض عليه. الرجال كان مبين ان ايدينا فيها بعض الإصابات، لافها كذي مجروحة وكذا. سألوه أنت لك علاقة في قصة مقتل العائلة ل7 أفراد وكذا؟ قال لا أبدا، مش صحيح الكلام ده، وأنا مستحيل أعمل حاجة زي دي. اعترف، تكلم. قالوا له زين الجرح اللي بإيدك هذا من شنو؟ قال لا أنا لاني أشتغل جزار ومرة بالغلط كده يعني جرحت نفسي. قال بس مبين ان الجرح هذا جديد يعني مش قديم. قال توه صاير معاي كذا. قالوا له تعال معنا التحقيق. يحاولون فيه، يحاولون كذا. قالوا يبا هذا ما ينفع وياه، خلونا نجرب طريقة ثانية. الولد مجروح وممكن ان انجرح خلال عملية قيامه بقتل العائلة. قاموا وأرسلوا الأدلة الجنائية للبيت، يرفعون جميع
البصمات وآثار الدماء اللي ممكن يحصلون عليها، مع أن البيت كان محترق. وبالفعل اكتشفوا وجود عينة دم ما تتبع أي أحد من أفراد العائلة اللي توفوا. طابقوها معاه، ولا هذه الآثار ترجع حق الجزار. لما واجهوه في الموضوع هذا اعترف بالقصة بالكامل. قالوا له نبيك تشرح لنا القصة من طقطق إلى سلام عليكم. قال لهم حاضر. قال لهم يبقى أنا أمر بضائقة مالية ومحتاج فلوس، والنية إني أسرق فقط الأغنام اللي عنده اللي موجودة في بيته، بيت الضحية، وجيهم بالليل الساعة 2 الفجر، ونزلت معاي سكين. قالوا له زين ليش نازل معاك سكين إذا أنت بتسرق الأغنام؟ قال أنا أقول لكم ليش. لما أجي أنا أخذ الأغنام، أنا ما أخذهم هم حيين، لا، أقوم أذبح مثلا الخروف وهو موجود بمكانه علشان ما يتحرك، وأقدر أشيله أحطه في السيارة اللي أنا جاي فيها. يذبح الخروف ويشيله يوديه هناك. عرفت شلون طريقة معاه؟ المهم يقول ذبحت أول خروف، ثاني خروف قاموا يصرخون. طلع الرجال بعد ما حس وسمع الصوت. أول ما تعرف علي وعرفني إن أنا الجزار فلاني من نفس القرية، على طول قمت وسدت له أكثر من طعنة. طبعا هو قاومني، وبسبة المقاومة أنا انجرحت. ما خلصت عليه إلا طالعة وراي أمه، قامت تصرخ وتولول وتحاول تدافع عن ولدها، وكذلك شافتني. قمت وخلصت عليها، ذبحتها على طول. أنا خلصت منها ويطلعوا لي عياله الصغار وزوجته. قلت خلاص العملية خربانة معاي، وقمت ذبحت الزوجة بالأول وذبحت الأطفال، وحطيت الجثث كلها داخل البيت وولعت فيهم. قلت علشان يعتقدون إن الموضوع موضوع حريق، ما في جريمة قتل. وهني أنا خذيت الأغنام بعد ما ذبحتها وصلختها، ورحت فيها الإسكندرية أبيعها هناك. وهني اكتشفوا القاتل حسبي الله عليه اللي بسبب الأغنام ذبح 7 أشخاص من عائلة واحدة. وراح أحط لكم صورة البيت اللي هو الضحايا في الانستغرام. وهذه نهاية سالفتنا، وفمان الله، مع السلامة.